الو بابا. Hi hi بابا، كيفك؟ Good، كيفك انت؟ اللي أنا كان بدي أشتغله كان لازم ما أزوج. بابا، don't you think it's time you left the area؟ لا لا بالعكس، أحسن شيء هون. كيف أحسن شيء بابا؟ محاط أنت بانفجارات، شو عم تحكي؟ أنا يمكن أكون مخطئ، بس بالنسبة إلي السياسة هي كل شيء في الحياة. ثورة شعب لاجئ اللي معه ملايين منين؟ هلا أنا بهال 30 سنة كنت بشتغل ضد التسوية. أنا بدي أقول لكم شيء واحد، هذه الثورة أكبر من أن يهزها لا زيارة ولا غير زيارة. واحد عقله متحجر إنه عايش على الأساطير، ما كنت أصدق كلمة بيحكيها. لما عملنا الانتفاضة ب 83 هو كان بيعرف إنه يعني شو دوري فيها، وكان بيحكي قدام الناس إنه عملها الياس. ما برجع على فلسطين محتلة، قضية محسومة بذهني. أنا ما بشتري أي إسرائيلي قشرة توت. أنت تيكو كير بابا، وانتبهي لحالك وتروحي تيجي بالسلامة، وطمني نور قولي لها كل شيء بعد بخير. Okay حبيبي، take care. Bye بابا. Bye bye.